يعطيكم العافية. الله يعافيكي. تسلمي. ما في حس بالبيت، وين الكل؟ فيروز خانم قاعدة بغرفتها وكاتيا عندها. سمر لسه نايمة؟ أنا ما بعرف. عدنان بيك راح على الشغل من زمان. فهمت. بشير، سيارتي جاهزة؟ جاهزة. لوين رايحة؟ بدي أشوف رنين. بدك تروحي لحالك؟ والله مراد نق علي كتير مشان أخده معي، بس نحن بدنا نطلع مشوار بناتي. لا أنا عم أسألك مشان ما تطلعي بالسيارة لوحدك. لا يكون لك فكر بهالموضوع، أنا صرت عم سوق منيح. بس أنتي لساتك غرة بالسواقة يا بنتي. خلي بشير يروح معك. شو في داعي عزبه؟ بيكون معك وبيساعدك. لا تشغلوا بالكم، بروح لحالي. طيب ماشي، خلي رنين تجي معك لهون بعد الظهر، زمان ما شفناها اشتقنا لها. يعني عم تقلي لي تعي بكير. فهمتيها؟ ماشي، يلا بخاطركم. مع السلامة. وانت عم تسوقي مشان الله لا تسرعي وخليكي على اليمين. الله يحفظك ويحميكي. يسلموا. انتبهي منيح. ماشي. شو في كمان؟ ما في شيء. يلا بدنا الحلوان، جميلة جاية بآخر الأسبوع. ايه؟ ايه؟ وشك رح يضحك. ليش؟ عم تتذاكى؟ ألو، وصلتي؟ لا، دليني على الطريق مرة تانية، من وين بدي لف؟ ماشي. أها ماشي، وبعدين؟ الجزيرة الثانية. ماشي، عرفتك. عم استناكي، يلا. قلت لك جاي. Mm-hmm.